شعرك ابيض مش معناه ان العمر بيخلص، ده معناه ان تيش الشباب غاب ونور الوقار ابتدى يهدى. الشيب مش عداد بعد، ده ختم الاصول اللي ما بيصديش. يمساء الثبات في زمن المظاهر والترندات، اللي قلبه بالأصول عمران ما يهزهوش لبس ولا ألوان. عارف يعني إيه حكم السن؟ يعني الأيام بتعلم في الوشوش وبتحط الختم بتاعها، والشعر الأبيض اللي بيطلع ده مش دليل عجز، ده عقد معلمة طبعته الدنيا على راس الراجل. السن ما يقللش من الراجل، السن بيوزنه، وكل تجعيدة في وش أبوك وكل كبير وراها حكايات، وراها تعب وشقى سند بيك الحيط. بص يا حبيب الحب، ما تسرحش مني. أبوك أو الراجل الكبير ده زمان كان هو البركة، كان لما يدخل قعدة الشباب تقف انتباه من حديد احتراما وتقديرا ليه. كنا بنروح للأكبر مننا نشتري منهم الحكمة ونستخبى في خبرتها. أبويا كان دايما يقول لي الراجل الحقيقي كل ما يحترم الأكبر منه كل ما هيبته بتزيد وسط الكبار، زي الدهب الحر. تعال بقى بص للي بيحصل النهاردة. بقينا في زمن الفهلوة والسرعة الكدابة. تلاقي عيل لسه ما طلعش من البيضة وفاكر نفسه إن بيفهم أكتر من اللي عاش وشاف والدنيا علمت عليه بدل المرة مليون، ويقول لك على الراجل الكبير يا عمي ده دقة قديمة. الشباب بقت تستثقل القعدة مع أهاليهم ويهملوا حكاويهم اللي فيها خلاصة الدنيا، ونسيوا إن الأيام دوارة، وإن اللي بتعمله مع الكبار النهاردة بكرة السن هيحكم عليك وتدوق منه. السن يا حبيبي الحب بيكشف المعدن. الراجل اللي متربي صح بيعرف إن حكم السن فرض، وإن التانية اللي في ظهر أبوك أو جدك دي هي اللي خلتك أنت تقف مفروض ومتباهي بطولك قدام الناس. كل شعرة بيضة في راس أبوك كان تمنها تعب وشقى سنين. هل إحنا مقدرين؟ هل إحنا مقدرين؟ كل التحية والتقدير لأصحاب الشعر الأبيض. كل خصلة بيضة في راسي دفعت تمنها دروس، يا ما عدينا في مواقف توزن دهب وفلوس. حكم السن ده هيبة والوقار ملوش تمن، مشيتنا لسه بهيبة وبتحدى بيها الزمن. العجز مش شعر شاب، العجز لو أصلك غاب. فضلا وليس أمرا، دعوة حلوة من قلبكم لأبويا والأموات المسلمين أجمعين بالرحمة والمغفرة، وبوسوا على راس كل كبير علمنا الأصول وصلنا أمنا. واللي عنده كبير في بيته اجري واقعد تحت رجله واسمعوا قبل ما الأيام تدور وتتمنى حد يسمع. خلاصة الكلام يا حبيب الحب، الشيب تاج على الراس، والسن ميزان وسط الناس، واللي يقلل من مقام كبيره بيصغر في عيون الناس. أصول الحكاية خلصت، بس روحها دايما معانا في بيجامة أبونا. ما تنسوش تكتبولي في التعليقات ايه أكتر حكمة ماشي بيها في حياتك خدتها من حد عزيز وغالي عليك. استنوني في بيجامة أبونا. يا بيجامة أبويا، يا بيجامة أبويا، ريحة زمان في كل خيط تجمعنا وحكايات بتاعي فيها الدفا وكل الأسرار والضحكة بتروي المشوار.